السلام عليكم، مرحبا بكم فيديو جديد على قناه ديفا سيتي امير. كنتمنى يا ربي انكم تكونوا بالف خير. هاد الوصفه هذه هي عباره على وصفه بالباذنجان وكفته الدجاج. ممكن تعوضوها بكفته ديال اللحم او لا داند او الكفته ديال الحوت. نخليكم مع المقادير وطريقه التحضير، فرجه ممتعه. غادي ناخدو نصف كيلو ديال كفتة الدجاج، ممكن تعوضوها باي نوع ديال الكفته متوفر عندكم في البيت. 3 ديال الدروس ديال الثوم محكوكين، ملعقه الا ربع ديال الكمون، ربع ملعقه ديال التحميره او البابريكا. هاد الوصفه هذه راه اكيد الا جربتوها غادي تعجبكم. ربع ملعقه ديال الملح، ما غاديش نكثر الملح لانني غندير لعصوص الصوجه. ربع ملعقه ديال الكركم اولا الخرقوم البلدي، نصف ملعقه من السكنجبير او الزنجبيل، وربع ملعقه من الابزار. الا كنتو دايرين كفتة اللحم، الكميه ديال الابزار كتكون اكثر من الكميه ديال الزنجبيل اولا السكنجبير. وغادي نديرو ملعقه كبيره ديال لاصوص الصوجه، وغادي نخلطوا العناصر مع بعضها تدخل لنا هذيك التوابل مع الكفته ديالنا. غادي ناخذ بابي سلوفان وغادي نغطيو الكفته وغادي نخليوها على جنب، وغادي نوجدوا باقي العناصر. غادي ناخذ انا عندي هنا تقريبا كيلو ديال الباذنجان اولا الدنجال اللي غادي نقطعوه على شكل طولي بهذه الطريقه اللي كتشوفوا معايا. ما كنديروهمش رقاق بزاف وفي نفس الوقت ما كنديروهمش غلاظ بزاف. غادي نستمر بتقطيع الباذنجان حتى غادي نسالي الكميه كامله اللي عندي. وغادي نضيف الملح اللي كيبقى على حسب الذوق، مع 2 ديال الملاعق كبار ديال الخل اللي كيمنع لنا بطبيعه الحال ان الباذنجان ولا الدنجال ديالنا ما كيوليش اللون ديالو اسود. وغادي نحركو حتى غادي ندخلو هذيك المليحه مع الخل في الباذنجان ونخليوه على جنب. وغادي ندوزو ناخدو 3 ديال الحبات ديال البطاطس اللي غادي نقطعوهم بنفس الطريقه، وفي الاخير غادي نديرو معاهم شويه ديال الملحه حتى هما غادي نقطعوهم على شكل طولي. من بعد ما وجدنا جميع المكونات غادي ناخذ مقله وغادي نديرو فيها تقريبا نصف كاس ديال الزيت النباتي. غادي تقول لي انني هنا كثرت الزيت، لكن بما انني دايره الدجاج كتكون فيه الدهون ناقصه، فيلا غادي تجي هي هذيك. غادي نبقاو كنحركو وفي نفس الوقت كنضغطوا على الكفته باش كيدخل معها الطياب. من بعد ما وجدت الكفته غادي نضيف واحد الملعقه كبيره ديال المعدنوس مقطع، وغادي نحركو مع الكفته وغادي نطفيو عليها، وغادي ندوزو باش نكملو باقي العناصر في الطهي، لاننا كل عنصر غادي نطيبوه على حده. نخليكم مع تتمه ديال الفيديو. كنتمنى انكم تشاهدوا معايا الفيديو
للاخير، وكنتمنى انكم تجربوا الوصفه لانها رائعه جدا وكنوع من التغيير في الطهي المعتمد اللي كنعرفوه حنا كمغاربه. غادي ناخذ هنا دوائر ديال طماطم اللي قطعتهم على شكل دائري، وغادي نديرهم في واحد المقلاة اولا المقلاة نفس المقلاة اللي طيبت فيها غير غسلتها، درت ليها شويه الزيت، وغادي نديروا الدوائر ديال الطماطم، غنضيفوا الملح الابزار وشويه ديال الكمون، وغادي نبقاو كنقلبوها حتى غادي طيب لينا وتوجد على خطرها. اما بالنسبه للبطاطا فغادي نقليوها بالطريقه التقليديه المعتاده. ممكن انكم تسلقوها نص سلقه باش ما تجيكمش شاربه الزيت بزاف، رغم انها ما كتجيش شاربه الزيت، وممكن ديروا معها شويه ديال النشا وديروها في الفريغو عاد تقليوها كتجي رائعه. وغادي نستمروا بالقلي، غير تبان لنا انها بدات كتحمر غادي نحيدوها وغادي نكملوا مع باقي الكميه بنفس الطريقه. اما الدنجال فقبل ما غادي نقليوه غادي ناخذوا واحد السربيته ولا شي شيفونه اللي كتكون كتشرب الماء، وغادي نستفوا بهذه الطريقه اللي كتشوفوا معايا، وغادي نبداو كنشفوه. هاد الطريقه هذه كنديروها باش ما كيجيناش الدنجال مرخي بزاف، وفي نفس الوقت ما كيشربش الزيت. وغادي نقليو حتى هو بنفس الطريقه كما قلينا البطاطا. من بعد ما كطيب جميع المكونات كناخذ يا اما اناء اللي كيكون ديال الحديد اولا اناء زجاجي، وغادي نستفوا الدنجال كطبقه اولى بهذه الطريقه اللي تشوفوا معايا في المقطع، وكنستمروا بنفس الطريقه. من بعد غادي ناخذ كفته وغادي نستفوها كطبقه اولى بهذه الطريقه اللي تشوفوا معايا، ممكن نعتبروها طبقه اولى ولا طبقه ثانيه. ومن بعد غادي ناخذ الدوائر ديال البطاطس او البطاطا وغادي نستفوهم بالشكل اللي كتشوفوا في الفيديو، يعني 3 حبات ديال البطاطس هما كافيين. وغادي ناخذ الفرماج ديال الساندويتش، ممكن تعوضوه باي فرماج موجود عندكم في الدار، عندكم موتزاريلا ولا هذا ممكن تستعملوها. ومن بعد غادي ناخذ الدوائر ديال الطماطم اولا مطيشه وغادي نديروهم من الفوق من الفرماج، وغادي ناخذ الباذنجان اللي بقى عندنا وغادي نبداو كنغطيو بهذا الشكل اللي كتشوفوا معايا، وغادي نستمروا بنفس الكيفيه حتى غادي نغطيو الوجه كامل.
قطع ديال الفرماج وقطعتها على شكل مربعات، ودخلت الوصفه ديالي للفران. غير حتى يذوب لينا الفرماج لانكم كما شفتوا معايا جميع المكونات طيبه. وغادي نديرو القليل من المعدنوس مقطع. اذا كما شفتوا معايا هذه هي الوصفه ديال اليوم، كنتمنى انها تكون نالت اعجابكم. ولا كنتوا اول مره شاهدتوا القناه ما تنسوش الاشتراك والاعجاب وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد. كنشكركم على المشاهده، الى فيديو قادم ان شاء الله. دمتم في رعايه الله.